تاعها كاين les mannequins في الدرج، حطيتوها كيما هكا. انا مسكينه. هاي. عار. واش بيك؟ ماذا؟ واه. ميرسي مينوش. كاين الصوت، كاين الصوت، كاين الصوت، سمعته؟ السلام عليكم. Oui عندنا les blazers. مالك مالك. السلام عليكم، j'espère راكم bien. نسيمة c'est bon c'est bon. هذا la chemise كانت طايحة. OK c'est bon. Oui bien sûr. غير تروح مني. امين صحيت خويا. درنا لكم un petit live pour faire un petit tour le magasin et pour voir les articles qui sont disponibles. السلعة اللي راهي عندنا سلعة شابة، qualité شابة، le prix كيف كيف. هادو les liquettes. Très belle cette liquette là. La connexion est. هاي de la liquette فيها 3 couleurs. فيها le blanc, le noir. Voilà. Le prix دارت هادي 195. Oui. راه كاين les choix الحمد لله. هما هادو جاي طوال اللي يبغي حاجة مسطوره لبنته، qualité شابه بزاف. هادي ماشي غدوه تلبسها تتقطع 3 سنين وانتي تزيد تلبسي فيها وانتي غير تعاودي. Le prix هادي دارت 3650. هما les couleurs تاعها. Voilà، كاين هادو تاني تاع deux pièces، فيها la veste هادي، le pull من الداخل. كيف كيف هادي تاني داير 365. فيها شحال من موديل، كاين طويل وكاين الكسير. هادي les couleurs تاعها هما لا. ورينا لهم اختي، الحمد لله. واختي دوك نوريلك هذا الموديل الزوج. هذا جاي كسير، هذه طويلة وهذا كسير. هادي ها كيفاش دايرة. هادو les couleurs تاعها، فيها ال rose وال vert. Voilà، هاي لا. ها ولا le troisième modèle، هذا تاني في الكسير. هادو les couleurs تاعها moutarde، rose، فيها في ال bleu aussi. مرحبا بكم كاع، راه كلش راه عندنا، الحاجة اللي بغيتيها تلقيها. Les robes، les pantalons، les chemises، les liquettes. تاني دخلنا les Adidas شابين، les sandales تاع الصغار، دوك نوريهم لكم كاع. Voilà، هادو تاني liquettes. هما لا، هادو هما كاع les modèles. كاين هاد الموديل تاني شباب بزاف. وفيه les couleurs، ها voilà. كاين هاد الموديل تاني، هادو دارو 2500. Qualité شابه بزاف. Voilà، راه كاينين les pantalons تاني تاع جين، en jean. كاين تاني لا تور les couleurs. Voilà، كاين تاني Boyfriend، دوك نوريكم le modèle تاع Boyfriend. ها voilà، كاين الكبار وكاين تاني الصغار. فيه deux couleurs. كاين noir et bleu nuit، وكاين هما les vestes jean aussi. مرحبا بكم كاع، راه كاين les choix، ما الحمد لله يا ربي راه كاين عندنا les choix، راه عندنا كلش. كي تجي تشري ولدك من الفوق لتحت، ما تخصك حتى حاجة. تشوف. سمحوا لنا connexion راحت. Connexion قليله بزاف. C'est bon, صحيت. سمحوا لي la connexion راحت. وا هذيك وتركيك من غير صح صح. Oui كنا في les pantalons تاع boyfriend يعني ها voilà مع les vestes jean. وهادو تاع الصغار، كيف الكبار وكيف الصغار. هادو les pantalons classiques تاني راه فيهم les couleurs، فيهم في ال saumon. وعندهم les blazers تاني تاعهم، كاينون bleu nuit، moutarde. هما les blazers تاعهم. Voilà فيهم يا ربي. ها voilà في الموتارد. Voilà هادو les ensembles. هذا راه فيه les couleurs. وا السلام عليكم. Ça va لاباس؟ مرحبا بك خويا. نشوف يا الله يا كريم. شوفي راك تجاوب les commentaires؟ لا ملينا هاك شوف. صحيت لا هاد l'ensemble تاني راه فيه les couleurs. هذا شباب بزاف، هذا مخدوم بالخيط. سلام مسيو، مرحبا بك. شحال blazer؟ Blazer هذيك دير 195، و le pantalon تاني كيف كيف. هما les robes. فيهم les couleurs. هذا كاين en rouge. السلام ورحمة الله. هاد الموديل يدير 475. هذا يلبس من عامين حتى 5 سنين. هادو les robes princesse، voilà، هادو فيهم كاع cerceau. voilà، هادي la deuxième couleur تاعها. فيها quatre couleurs، فيها ال blanc، ال rose، ال bleu وهاد الموف. هادو يلبسو من 6 حتى ل 14. هامولا هذا موديل زوج. هذا موديل واحد اخر. voilà، تادي حنبوك خويا شتري. يا الله، اسمح لي خويا. هادو les sandales تاع الصغار، شحال cute. هادو le prix تاعهم 150، 1500 دينار. ورينا اللي فيهم 14. واه هما لا، هادو كاع فيهم 14، وكاين aussi هاد les modèles فيهم 14. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هذيك الغوبه تاع العرايس اللي راهم هنا؟ هذيك 715. وهكا؟ هذيك 655. هذيك تلبس من 2 ans حتى ل 6 ans. هما اختي هادو تاني فيهم 14. كاين هاد الموديل وهذا، هادو كاع يلبسو 14. ورينا ولاد اذا عندك. واه كاين سميه، دوك نهاود تحت نوريكم كي يديروا يقولوا prix ما صح. اختي ورينا هادي تاع 600. هيا لا، هادي دير 655، ها ولا le prix. ها واه شتي. واو بصح ماشي كيما تاعنا، باش باغي كي راه باغي قلبي، فهمتي؟ شتي قلبك بغا عندنا. انا سكر عينا بالطبع وعلى بالي. مرحبا بك. هكا شحال مازال بحال ما بقى يجنبوش، نشري لها بيس ولا نشري لها la robe ولا نشري لها عملوا شريت لها la robe، شريت لها السروال والصباط. والصباط بدلي لها هذاك 185. ها هما لا تاع 655. انا واه. مرحبا بك مدام، لاباس؟ هادو يلبسو 6 24. كي داير؟ مرحبا بك شيخ، كيف داير؟ مرحبا. مرحبا بك. هما هادو هما les ensembles تاع les jupes. هما ها voilà la jupe تاعها كي تجي ليه، هذا le haut تاعها. سلام. هادي كيفاش ولا la robe؟ الموديل اللي وريته الاول تاع la jupe، وهذا تاع la robe. هاي لا تجي une robe داخل، هذا le gilet تاعها من الفوق، وفيهم les couleurs. هاهما لا فيهم في الغوج تاني. هاد le modèle يدير 575 تاع la robe تاع la jupe كيف كيف. ها ولا le prix. هما لهنا تاني الموديل تاع les robes. هما لا الحمد لله. كاين هادو تاني مينوشة. هادو تاني فيهم les couleurs، فيها في ال gris وفي ال rose. هاد الموديل شباب بزاف. هي la deuxième couleur تاعه. غادي نوريكم بالخف les modèles تاع les robes باش نهودو عند ال garçons. اللي عجبتها كاش حاجة ديرلها capture وترسل لي في ال privé ونريبونديها على le prix، اي حاجة تسقسي عليها باش نهود تحت نفوت لكم عند ال garçons. ها ولا هذا موديل تاني زوج تاع la jupe. لا هذا كيما اللي وريته لكم تاع الصغار، وكاين تاني في الكبار. تاني فيه الغوج، اللي تعجبها حاجة دير لي capture وترسلها لي، parce que les messages ما مشي يطلعوا، les commentaires هنا ما مشي يطلعوا لي كاع. هذه في la troisième couleur تاعها. يا الله، كاين تاني هاد الموديل هذا بزاف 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 شباب. هايلة la deuxième couleur تاعه. نوريلكم هاد الموديل كي راه ملبوس هنا. شوفي كاين اللون ديالكم. العنوان حنا في فيرموفيل، بولفار تاع بوشيخي، ال rond-point تاع بوشيخي، وتطلعي نيشان، طلعي à gauche. كاش حاجة عيطنا، رانا حاطين numéro téléphone، même رانا دايرين في la page localisation تاعنا، تلقيها في la page، وعيطنا في التليفون ينعتونك نيشان. هادو les sandales دخلناهم غير البارح. les modèles بزاف شابين، وراه كاين. سلام مدام، لاباس؟ الحمد لله. عقل عقل، راك تلعب بولا؟ قول راك تلعب؟ ها voilà، و prix تاعهم شباب بزاف وهما شابين بزاف. هادو دارو 185. حاملوا les modèles تاع les ballerines. كان اللي سقساونا بزاف على les ballerines، ها ولا جبناهم. هادي هاي la couleur تاعها. باش تشوفوا غاية les détails. هما les modèles. هادو les sandales. مرحبا بكم كاع، les choix راهم كاينين، السلعة راهي كاينه ما شاء الله. اي حاجة تبغوها راهي كاينه. كي تجي تعيد لولدك تعيد من الكراعه راسه. ها voilà. Les vêtements عندنا من 6 mois وحتى ل 16. Les pantalons, les chemises, les liquettes, les robes, les ensembles, كاع فيهم les tailles. حطيه هادو داروا 170. وصلنا عند هاد الصغار ال cute هادو. ايا راني قارعي اختي، c'est bon غادي نهود عند الولاد. غير سمحي لي دوك غير نكمل هادو نهود. عقل عقل، دوك طيح تما، دوك طيح. شوفوا هاد الموديل شحال شباب.